السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد. بعد ما شفنا في الفيديو اللي داز لي ريلاسيون ديكيفالونس، دابا نتعرفوا على لي ريلاسيون دوت. قبل ما نديرو لا ديفينيسيون نديرو دي زيكزامبل على هاد لي ريلاسيون دوت. غادي ناخد مثلا لا ريلاسيون انفيريور ايكال دون ار. هاد لا ريلاسيون اللي ديجا عرفناها، دونك انفيريور ايكال دون ار. نشوفوا هاد لا ريلاسيون ديجا شفنا فاش كتكون لا ريلاسيون ريفليكسيف، سيميتريك، اونتي سيميتريك و ترانسيتيف. دونك راه شفنا في الفيديو اللي داز. غادي نشوف هاد لا ريلاسيون واش ريفليكسيف. باش تكون ريفليكسيف خصني ناخد واحد جوج يعني بور تو او بيان بور تو اكس ابارتيان ا ار. هادي هي الشرط، خص يكون عندنا بور تو اكس ابارتيان ا ار خصها تكون اكس اون ريلاسيون افيك اكس. يعني المجموعه ديالنا او هي ار. الا تحققت الشرط هذا دونك راه ريفليكسيف. شكون هي لا ريلاسيون ديالنا ار؟ دابا ار بالنسبه لنا راه هي هذه هي لا ريلاسيون صافي. هذه هي لا ريلاسيون اللي كاينه في ار. دونك انفيريور ايكال. دونك هاد الشرط واش متحقق؟ شنو كنعرفوا؟ اي عدد كينتمي من ار بور تو اكس ابارتي قلنا اكس انفيريور ايكال اكس. صحيح العلاقه. انا نكتب هنا بور تو اكس ابارتي ا ار شنو عندنا؟ عندنا اكس انفيريور ايكال اكس. سكو في بان لا ريلاسيون هادي كي دايره راه ريفليكسيف. دونك الشرط راه تحقق ريفليكسيف. دونك ما عندناش مشكل صافي. دونك باش نمونطرينا ريفليكسيف مونطرينا بانه مهما يكون اكس ينتمي الى ار قلنا اكس اون ريلاسيون افيك اكس. شنو هي لا ريلاسيون ديالنا؟ هي انفيريور ايكال. دونك اكس انفيريور ايكال اكس. دونك لا ريلاسيون اي ريفليكسيف. نشوفوها دابا غادي نمشي نشوفها واش اونتي سيميتريك. كاين سيميتريك و اونتي سيميتريك. انا نشوف واش اونتي سيميتريك. باش تكون اونتي سيميتريك خص يكون هادي التعريف بور تو اكس ايكغيك ابارتيان المجموعه ديالنا هي او هي ار. دونك بور تو اكس ابارتيان ار كاري. اذا كان عندنا اكس اون ريلاسيون افيك ايكغيك و ايكغيك اون ريلاسيون افيك اكس امبليك كو اكس ايكال ا ايكغيك. هذه هي اونتي سيميتريك. يعني مهما يكون اكس ايكغيك ابارتيان او كاري بالنسبه لنا او هي ار كاري. اذا كان اكس اون ريلاسيون افيك ايكغيك وحتى ايكغيك اون ريلاسيون افيك اكس هذا كاين بلي اكس و ايكغيك راه تساوي. دابا بالنسبه لنا قلنا ار هي هذه هي انفيريور ايكال. دونك حنا نشوفوا الا خدينا اي اكس و ايكغيك كينتميو لار ياك. الا كان اكس صار من ايكغيك وحتى ايكغيك انفيريور ايكال اكس. دونك شنو كاين هذا؟ اكس ايكال ايكال. هذه معروفه. الا كان اكس صار من ايكغيك و ايكغيك صار من يساوي اكس اذا اكس كيساوي ايكغيك. غادي نكتب هنا. دونك شنو غادي نكتب هنا؟ معروفه هذه بور تو x y appartient à r carré. إذا كان عندنا x inférieur égal à y, y inférieur égal à x implique que x égal à y. معروف. دونك شنو كنستنتج؟ مادام تحققت هاد الشرط هذا كنستنتج بلي لا ريلاسيون ديالي اللي هي هادي كي دايره هي اونتي سيميتريك. هي اونتي سيميتريك. بقات الحالة الثالثة نشوفو واش ترانزيتيف. دونك باش نمونطريوها كناخد ثلاثة ديال العناصر هي دي بور تو اكس y z appartient e 3 على لا بويسونس 3 ندير دونك او هي ار 3. إلا كان عندي x en relation avec y و y en relation avec z كتبو z كما كتبنا implique que x en relation avec z. هذه هي باش تكون ترانزيتيف. دونك حنا بور تو اكس ايكغيك زد ابارتي ا ار ناخدو ثلاثه العناصر ار. الا كان اكس اون ريلاسيون افيك ايكغيك وحتى ايكغيك اون ريلاسيون افيك زد كاين بلي اكس اون ريلاسيون افيك زد. هاد العلاقه واش صحيحه بالنسبه لهاد لا ريلاسيون ديالنا؟ الوغ غناخدو هنايا بور تو اكس نشوفو ايكغيك زد ابارتي ا ار 3. نفترضو بلي اكس مرتبط بايكغيك. سميت لا ريلاسيون ديالنا هنا كتبت ار. مانيش نكتب ار نكتب انفيريور ايكال ديال لا ريلاسيون ديال. ونفترض بلي حتى y اون ريلاسيون افيك زد يعني y انفيريور او ايكال زد امبلي بما ان x صار من y و y صار من z x صار من z دونك x انفيريور او ايكال z. اذا شنو كيعني هذا؟ كيعني بلي لا ريلاسيون كي دايره اي ترانزيتيف. دونك شنو مونطرينا بان لا ريلاسيون ترانزيتيف. مونطريناها بلي اونتي سيميتريك
ومونطريناها بلي راها ريفليكسيف. دونك الا كانت عندي واحد لا غولاسيون كتحقق 3 ديال الشروط ريفليكسيف اونتي سيميتريك وترانزيتيف كتسمى اون غولاسيون دوردر. اذا شنو غادي نكتب في التالي inférieur ou égal est une relation d'ordre dans R. كما قلنا لي غولاسيون ديكيفالونس، لي غولاسيون شنو الفرق ما بين لي غولاسيون دورد و لي غولاسيون ديكيفالونس؟ هما بجوج بهم ريفليكسيف. باش تكون غولاسيون دورد ولا ديكيفالونس يكونوا ريفليكسيف وخصهم يكونوا ترانزيتيف. اي المشكل في لي غولاسيون ديكيفالونس خصها تكون سيميتريك، وبالنسبه لي غولاسيون دورد خصها تكون اونتي سيميتريك. فوالا هذا ان اكزومبل. دابا نشوف واحد ليكزومبل واحد اخر على لي غولاسيون دوردر. ودابا غادي نشوف واحد المثال اخر اللي هو لانكليزيون دون بي او. لا غولاسيون ديالنا هي لانكليزيون و لونسومبل هي بي او. ديجا شفنا بي او هي لونسومبل دي بارتي دو، ديجا شفنا في اول فيديو من هاد الشابيتر. دابا نشوفو هاد لا غولاسيون واش اسكو سي غولاسيون دوردر. دونك شنو كنعرفو مثلا ها هي بور تو ا، هاد ا راها ابارتي ا بي دو. هاد الا تفكرتو ا سي ان اليمون دو بي او، ولكن ا كنقولو ايت اون بارتي دو، يعني ا راها ضمن او. الوغ بور تو ا ابارتيان ا بي او شنو كاين هذا؟ شنو كنعرف ا ضمن ا ولا لا؟ ا ايت انكلي دون ا. دونك شنو كاين هذا؟ مادام هي هذه القاعده ديال باش كنقولو فوق شنو نقولو ريفليكسيف، المجموعه ديالنا هي بي او، خصنا يكون اي عنصر كينتمي للمجموعه بي او، داك العنصر سميتو ا صافي، خصنا يكون ا مرتبط ب ا. سميت لا غولاسيون ديالنا، لا غولاسيون ديالنا هي لانكليزيون، يعني خص يكون ا ضمن ا. هذا الجواب صحيح. الا خدينا اي يعني اي بارتي خديناها كتنتمي بي او، اذا نقول كنتمي بي او يعني ضمن او، راها ا ضمن ا. هذه المجموعه او، وهادو هما لي بارتي ديال الداخل. مثلا خديت ا، donc pour tout A appartient à PE, A est inclus dans A. إذا شنو كاين هذا؟ كاين بأن l'inclusion كي دايرة l'inclusion dans PE est réflexive. شوفوها واش أنتي سيميتريك. باش نشوفو واش أنتي سيميتريك خص يكون إلا كان ديجا شفناها في أنتي سيميتريك إلا كان إكس مرتبط بإيكغيك و إيكغيك مرتبط بإكس، إذا إكس كيساوي إيكغيك. ناخدوها شنو غناخدو؟ pour tout A et B appartient à PE. PE غندير لها أو كاري صافي، يعني A كينتمي ل PE و B كينتمي ل B. ونفترضو بلي A est inclus dans B، وحتى B est inclus dans A. A مرتبط ب B و B مرتبط ب A. إلا كان A ضمن B و B ضمن A، إذا كيدير A و B راه متساوي، دونك A إيكال A B. دونك شنو كيعني هذا؟ كيدير لانكليزيون، كيزال ندير لانكليزيون اي أنتي سيميتريك. شوفوا دابا واش ترانزيتيف. دونك شنو غادي ناخد باش تكون ترانزيتيف؟ إلا كان A مرتبط ب B و B مرتبط ب C، كيعني أن A مرتبط ب C. A en relation avec B ou B en relation avec C, donc A en relation avec A en relation avec B ou B en relation avec C, donc A en relation avec C. Donc je vais de pour tout A, B, C appartient à PE, donc un indice à la puissance 3 لأن حقاش عندي 3. ونفترضوا بلي A ضمن B و B ضمن C. إلا كانت A ضمن B و B ضمن C شنو كاين؟ دونك A ضمن C. إذا شنو هنا كنستنتجو؟ لأن كي دايرة لا غولاسيون ديالنا لانكليزيون اي ترانزيتيف. فوالا دونك تحققوا الشروط 3. تحقق الشرط الأول بلي راها ريفليكسيف، تحقق الشرط الثاني أونتي سيميتريك، تحقق الشرط ترانزيتيف. دونك شنو غادي نقولو؟ فينالمون l'inclusion est une relation d'ordre، ولا كنقول est un ordre tout simplement est un ordre fin dans PE. إذا اللي بغينا نستافدو من هاد الشيء كامل هاد لي دو زيكزومبل اللي خديناهم باش تكون عندك اون غولاسيون دوردر خصها تكون ريفليكسيف أنتي سيميتريك اي
transitif. Donc هادو هما الشروط. ودابا نكتبو يعني الخاصية ديالنا la définition. Soit R est une relation binaire dans un ensemble E, on dit que R est une relation d'ordre dans une relation d'ordre dans si seulement si خصنا trois ديال les conditions. كيفاش تكون la relation R؟ ستكون réflexive وخصها تكون R. الشرط الثاني خصها تكون anti symétrique. الشرط الثالث خصها تكون R et transitive. فوالا خصنا trois ديال les conditions باش تكون la relation ديالنا est une relation d'ordre. Généralement هاد la relation d'ordre كنوطيوها بحال هكا. Donc R est généralement noté. يعني هاد la relation d'ordre هذيك تقريبا غتلقى بزاف كينوطيوها بحال هكا. فوالا جينيرالمون نوطي هكا. وكاين بزاف الامثله ديال لي غولاسيون دور مثلا لانكليزيون ولا كيما خدينا ولا انفيريور ايكال دون ان هادو كلهم دي غولاسيون دوردر. دونك هذا هو التعريف ديال لا غولاسيون دوردر.